بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अज़ान के वक्त ज़िक्र اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد صلاة استخارة की दुआ اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به रात पहलू बदलते वक्त दुआ لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار गम और फिक्र की दुआ اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال नींद में बेचैनी और घबराहट की दुआ और वहशत वगैरह की दुआ أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون बेकरारी की दुआ لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين दुश्मन और हुकूमत वाले से मिलने की दुआ اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم जिसे ईमान में शक होने लगे उसकी दुआ آمنت بالله ورسله अदायगी कर्ज के लिए दुआ اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك